Coucou les filles, très heureuse de vous retrouver sur ma chaîne encore une fois. غادي ندير اليوم فيديو ديال لي زاشا اللي كنت خديت في الموا d'octobre باسكو لا dernière فيديو كانت لي زاشا ديال الموا de سبتمبر. كما قلت لكم غادي نحاول نحيد كاع لي فيديو اول ومن بعد نشوفوا ندير دوطخ فيديو في ما شين. دونك غادي نبداو باش ما نكثرش الهضره بزاف. غنبداو les produits soins un peu cosmétiques. ما عنديش بزاف ديال الحوايج هاد المره هادي. دونك بغيت نهضر لكم على هاد لي دو برودوي ديال لا مارك فارماسي ولا فارمازي جو سي با كيفاش كنقولوا لها. هاد لا مارك هادي كانت هادو عطاتهم لي ما سور. هذا un shampoing je pense qu'il est à l'huile d'argan, donc voilà, with organ oil ou la caféine, voilà. Bon, هذا un shampoing وهذا un gel douche حتى هو بارغان والكافيين. دونك هذا راه تقريبا الا شفتوه راه تقاضى. سي ان فلوب، سي ان غرو فلوب كيحرر الشعر. هذا فريمون هو الشامبوان اللي كيحرر الشعر. انا كنت كنسمع ان كاين دي شامبوان كيحرشوا الشعر، هذا منهم. كيخبل الشعر كيحرشوا. ما تستعملوش، ما تشريوهش. انا كملته غير كنغسل به لي بانسو ديالي. وهذا جيل دوش باقي ما كملتوش. بون كنستعملو حيت ما غاديش نلوحو، ما كنلوحش انا لي برودوي ديالي كنستعملو، ولكن نو هاد لا غام هادي ما ننصحكمش بها، ما مزياناش، ما تاخدوهاش. لا لو شامبوان سي كاتاستروف. وهذا بوف جيل دوش كنستعملو صافي، ما الريحه ماشي شي حاجه. كنحس بكم كينشف ليا الجلده. دونك ما كنصحكمش بهاد لي دو برودوي ديال لا مارك فارماسي ولا فارمازي، ما عرفتش كيفاش نقولها. خديت من ايف روشي، كنت خديت هذا بوتي غوماج. هذا راه معروف بزاف، او نوايو دابريكو. فريمون هذا كنسمع عليه بزاف، كاين بزاف ديال لي زافي بوزيتيف. باقي ما استعملتوش دونك ما غاديش نقدر نقول لكم. كنتسنى حتى نكمل لو غوماج اللي حلاه عاد نبدا نستعملو، ولكن الناس بزاف البنات كيشكروا فيه. هذا من ديال ايف روشي راه معروف و اون بليس ما غاليش. ابري كنت خديت هاد لو جيل نيتوايون بور لو فيزاج ديال افين، لو كلينوس. هذا مزيان بزاف، راني كنستعملو. بهات ليا باسكو بعض المرات كندير معايا الحمام وبهات ومع الماء والدوش وداكشي. هذا مزيان بزاف، عجبني. فريمون كتحمي، كتغسل وجهك به، كتحس وجهك تنقى. و سورتو هذا لي كونسايي بور لي بو غراس. انا عندي لا بو ميكست ومزيان، ما كينشفش ليا وجهي بزاف. c'est un bon produit. De toute façon la marque Aven كيكون عندهم des produits مزيانين. je suis rarement déçue من la marque. il est bien ce gel nettoyant. après غادي نوريكم كانوا جاوني بزاف ديال لي بارفان في كادو، دي كادو في هذاك الشهر، وكانوا اغلبيتهم دي بارفان. جاوني 3 بارفان غادي نوريهم لكم. عندي جاتني هذه ديال لا مارك اسكادا، سميتها سيكسي غرافيتي، سي اون اديسيون ليميتي. هانيا انا مي بارفان كنخليهم ديما في لي بواط ديالهم، وما كنحطهمش فوق لا كومود، كنديرهم في المجر، لان il est conseillé ان البارفان يكون في شي بلاصه صومبر، ما يكونش كيبان فيها الضوء، ويبقاو فريمون في لي بواط باش ça se conserve beaucoup mieux comme ça. Voilà. pour l'odeur شنقول لكم، l'odeur ما عجبتنيش بزاف صراحه. بون الكادو ما كيتعبش، مي je suis là pour dire mon avis, mais bon c'est très gentil bien sûr. Ça fait toujours plaisir de recevoir des cadeaux, hein. ما قلنا والو. mais bon c'est un parfum اللي bof ما عجبنيش. c'est pas mon genre de parfum. Vraiment c'est très sucré, très girly. شنو هادشي طاح منه شي حاجه. بون وي طاح البشيت، خصني دابا نقلب عليه. تحت الناموسيه. بون
ان بارفان تري غورلي تري سكري، يقدر يعجب بزاف البنات. انا ما عجبنيش، ما ولكن استعملته واخا ما عجبنيش ما غاديش نلوحو. جاوني دو زوتر بارفان. جاتني لو كارولينا ايريرا ديال كارولينا ايريرا بيان سور. هادي باقي ما حليتهاش، خليتها مشدوده بحال هكا باسكو عارفه ريحتها. هاد البارفان فريمون زوين. c'est un 100 ml voilà. وجاني ان بارفان ديال كتعرفوا كاملين لايت بلو ديال دولتشي غابانا. سي ان بارفان جادور. ديجا فايت لي دوزتو، كان عندي وباقي ما حليتوش حيت ما بغيتش نحل كاع لي بارفان. ديجا عندي بزاف لي بارفان محلولين، ما غاديش نحل كلشي. هذا كيعجبني هذا البارفان. انا اصلا لي بارفان ديال دولتشي غابانا كيعجبوني بزاف. هذا بلو لايت باردون لايت بلو راه معروف وبزاف الناس كيبغيوه فريمون. جادور إلي سوبر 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 بيان. كيشد مزيان، الريحه ديالو زوينه. فوالا دونك هادو سيتي بور لي بارفان اللي كانوا جاوني كادو. ابري كنت خديت هاد لا بروس الكتريك، بروس ادون الكتريك ديال اورال بي. هادي خديتها sur un site parapharmacie français. quand même il était pas donné. هادي انا كانت عندي هادي ديال اورال بي، هاد لا كلاسيك كنت خديتها من مرجان، نسيت شحال كنت خلصتها مي لا روندو لا ما بقاتش كتخدم، ودابا كنستعمل اون بروس ادون مانويل. وخديت هادي حيت كوميم لي بروس ادون الكتريك كيحكو مزيان و سي بلوز افيكاس. il brosse bien donc هادي سميتها اورال بي فيتاليتي دولوكس بريسيجن كلين. فوالا دونك دايره هكا. سكي بيان بعدا انها ماشي هادي اللي كانت عندي، هادي كتخدم بلي بيل، هادي كتخدم لي ريشارجابل بالضوء. راه ما عرفتش فين مشى ديك لا باز ديالها بور لا باز دو شارجمون ديالها، ما عرفتش فين حطيتها. بون هادي جاني معاها دو بوتيت بروسيت كي بيان دونك عندي باش ندوز ان بون مومون. وكانوا لي زافي عليها تري بوزيتيف في بوتي تيست. و il était pas donné par contre كانت تقريبا بشي 35 ولا 40 اورو، ما عقلتش اكزاكتومون. فوالا دونك مزيانه بعدا تحيد عليا دوك لي بيل باسكو هذه كانت مرضاتني بلي بيل. خاصك بعدا ميزانيه غير في لي بيل. نو جو بريفير فريمون تكون ريشارجابل. هذه مزيانه. دونك نعطيكم لا ريفيرونس. فوالا سي اورال بي بريسيجن كلين. فوالا فيتاليتي دولوكس. ابري شنو كنت خديت؟ غادي نمشيو لي زاشا اكسسوار. كنت خديت من لا مارك امريكان فينتاج. ديما كنقول لكم انا هاد لا مارك كتعجبني بزاف. كنت خديت منها ان بورتفوي باقي ما حليتو، باقي زعما ما بديتش كنستعملو. en noir, en cuir, c'est du cuir véritable bien sûr. C'est un cuir un peu souple, donc voilà, très très souple. عندنا هنايا مكتوبه American Vintage gravé. وفريمون فيه هنايا فين ندير كومبارتيمون بور لي كارت. هنا بسلسله، جيب بسلسله ندير فيه الصرف لا موني، بابي سوا. هنايا بور لي بيي نقدر ندير شيكي، ولكن محالش يدخل ليا الشيكي هنايا. نو ما غاديش يدخل عندنا حنا دوك لي شيكي طوال بحال ما كيدخلوش في البزاتن جينيرالمون. فوالا دونك il est bien. هنايا ندير شي وراق ولا فوالا من عند امريكان فينتاج. وهذا كان داير جو بونس 55 اورو. فوالا ابري بون كنقول لكم 55 اورو حيت انا خديته من لو سيت فرونسي، ما خديتوش من امريكان فينتاج، راه كاين عندنا في المغرب. ابري كنت خديت دي اكسسوار باش نبدا ندير سبور، حيت غادي ندير لو توب بودي شالنج، غادي نبداه بيانتو.
وكان خصني بون لو ماتيريال ان بو دو ماتيريال دونك ديكاتلون ولات عندنا راها في المحمديه. خديت ان تابي هكا، هادو راه معروفين، خديتو هكا روز فوالا كيتحل وكيتنق من عند ديكاتلون. خديت une corde à sauter parce que هذا هو الماتيريال اللي خاص في هذاك لو توب لو بروغرام ديال توب بودي تشالنج. corde à sauter من عند ديكاتلون توجور. خديت دي haltères ديال 2 كيلو توجور من عند ديكاتلون. فوالا وكنت خديت هاد لي عرفتو هاد لي فاموز غين لي بون لي غين ديال كيم كارداشيان. خديت وحده خديتها من ان سيت فرونسي باسكو هنايا فريمون البنات حضيو بزاف حضيو من مالوغوزمون راه خصنا نحضيو فين ما كان ميم اون اوروب راه خصنا نحضيو ما نكومونديوش في نيمبورط كيل سيت ولا عند نيمبورط كيل فوندور. مي في المغرب فريمون كنشوف بزاف د الناس كياخذوا شي حوايج كيخلصوهم بالثمن وفي الاخر كيصدقوا دو لا كونترفاسون ولا دي برودوي با دو غام كيتباعوا لهم على اساس انهم دي برودوي دو كاليتي. دونك حضيو فريمون ديما قبل ما نكوموندي نحاول نسول جو مي رونسيني ونقلب هنا وهنا ونسول الناس ونشوف مزيان عاد نكوموندي. بون حيت علاش قلت لكم هكا حيت هاد لي غين كاين بزاف الناس خداوهم هنا عند دي فوندور ولا دي فوندوز ولا دي سيت وصدقوا غير ديال الشينوا ولا ما عرفت شنو. نوتامون كنت شفت واحد لا فيديو ديال مونيبيل كانت خدات اون غين و جو بونس elle avait payé واحد 1000 درهم ولا اكثر وفي الاخر قالت لك خرجت ليها غير ديال الشينوا ماشي لا فري غين ستادير لا ماتيير ماشي لاتكس ماشي ماتيير دو بون كاليتي. Vraiment, il faut faire attention parce que ولاو بزاف ديال لي زارناك في انترنت كلشي ولا اغوغو و tu commandes نتا كتكوموندي حاجه وكتصدق واصلك شي حاجه اخرى اللي غادي تندم عليها. دونك il faut faire attention. انا خديت هذا بيان سور سي ان سيت فرونسي فابريكاسيون كولومبيان الناس كلهم كياخذوا عندهم سي ان برودوي دو بون كاليتي وانا جي اسيي لا غين و فريمون سا سو فوا كو سي ان برودوي دو كاليتي. خديتها جو بونس 70 اورو وي واقيلا ب 70 اورو وغادي نبدا نديرها حتى هي بوغ بون غادي نقول لكم ماشي on aura pas un ventre plat avec ça parce que le fait de mettre هادي ولا غاردي واحد 12 ساعه ولا تنعسي بها كاع راه ما غاديش دير لك ان فونتر بلا. راه خاص ان انصامبل خاص تكون فريمون الماكله تكون مقاده ايكيليبري تكون اون اكتيفيتي فيزيك. هادشي ماشي انا غادي نقول لكم راه الناس كلهم كيقولوا الناس كلهم عارفينه فريمون غير باش نقول لكم ما تعولوش على هادي غادي دير لكم راه ماشي ان برودوي لي اون باغيت ماجيك اللي غادي دير لا بون وغادي vous aurez le ventre plat non loin de là. دونك غير ردوا بالكم. خديت واحد لا فيست كنت خديتها من لا مارك لو طون دي سيريز. هاد لا مارك كاينه في موروكو مول في غاري لافايت غادي تلقاو راه عندهم شي حوايج فريمون زوينين. خديت عندهم هاد لا فيست اون كوطون فيست نوار هادي كتلبس ساهله في اللبس كتلبسيها بوغ ان لوك سبور شيك ونقدروا كاع نلبسوها بوغ ان لوك هكا شيك. هي اون كوطون نوار عندها صديفات في الكمام. عرفتوني انا ضروري خاصها تكون اون توش دوريجيناليتي. دونك كاينه sur le dos de la veste عندنا هنايا une tête de mort برودي مطروزه هكا مطروزه بوريدات وبوريقات. دونك تري سوبتيل هاد لا تيت دو مور. بالنسبه للناس اللي ما كيعجبوهمش هادي فريمون ما معيقاش انا بعدا كيعجبوني. دونك
chacun fait comme il veut. Donc en noir خديتها ما عقلتش واقيلا كانت دايره dans les 610 غرام كنت خديتها ب 400. فوالا كانت سولدي. ابري شنو اخر خديت باش ما ننسى والو فوالا بقى ليا اخر حاجه غادي نوريها لكم. كنت خديت من عند اديداس لي ستان سميث اللي كلشي دابا كيلبسهم غيكونوا وقيلا طلعوا لكم في الراس مي فريمون كينفعوا. انا بعدا ما ندمتش وخديت هادو موديل سا شونج من داك اللي بيض عنده هادي ديال اديداس خضراء باسكو هو اللي كاين بزاف. هادو ما كاينينش مالوغوزمون في المغرب. هاد لو موديل انا فريمون قلبت عليه ما كاينش. دونك غادي نقدر نقول لكم بلا ما تحرقوا راسكم راه ما كاينش باسكو فريمون ما عمرو بان لي وما كاينش. وانا قلبت عليهم في المغرب قبل ما نكومونديهم في اديداس ستور في فرنسا. دونك لو موديل داير بحال هكا il est un peu verni ماشي مات بحال لو موديل بازيك و فيه ما عرفتش كيفاش نقول لكم هادو. هانتوما سي با ليس سي با تو افي ليس في بحال شويه كراكلي ولا جو سا كومون دير مي سي با دو تو ليس. فيه نقرب لكم نشوف واش غادي يبان لكم جو بونس. فوالا دونك سي ان موديل بعدا تري اوريجينال اللي ما دايعش بزاف سورتو هنايا في المغرب ما كيبانليش كاع. دونك فوالا وخديتهم اون بلون كيتلبسوا مع كلشي. هادو فريمون خذوهم غادي ينفعوكم بزاف. كنلبسوهم مع دي غوب راكم كتشوفوا دابا كلشي لابسهم ومع كلشي كيتلبسوا فريمون. سمحوا لي حيت شويه كنلبسهم بزاف. انا وليت تري باسكيت وليت لي باسكيت هما انا جادور لي بوت سي مي شوسور بريفيري. دابا ولاو فريمون لي باسكيت لي بوت اي باسكيت مره هكا مره هكا باسكو انا جو سوي با تري تالون اكسيتيرا. دونك سوا بوت بلات بيان سور سوا باسكيت. اصلا الباسكيت راهم خارجين وكلشي كيلبسهم بزاف. وكنت خديت معاهم دي شوسيت من اديداس. هنايا جو بونس عندنا 3 بير مزيانين دو تري بون كاليتي. سي فري كو كي سون cher un peu mais bon ça reste des chaussettes qui شابوا العرق ما كتلقوش الريحه في الرجل وكي سوبر ريزيستون يعني كيبقاو مزيانين. فوالا دونك جو بونس وريتكم هادشي اللي كنت خديت في لو موا دوكتوبر. غادي نتلاقاو في اون بروشين فيديو باش نوريكم لي زاشا اللي خديت في لو موا دو نوفمبر ديسمبر باش نبداو دوطخ فيديو. كنتمنى انكم تكونوا انا دابا كنفيلمي هاد لا فيديو في لا بيريود دي سولد. كنتمنى انكم تكونوا درتو دي زافير زوينين ولقيتو شي حاجه في لي سولد وشريتو بزاف ديال الحوايج. حنايا البنات هذه هي البليه ديالنا معنا ما نديرو اون ادور سا كلنا ماشي غير انا ولا وحده اخرى كلنا بحال كلنا كنحماقوا على لي فرانغ وعلى الماكياج وعلى لي برودوي وعلى دونك prenez soin de vous et je vous dis à bientôt sur ma chaîne. Bisous les filles.